ولكن هو مبدع. فنان اثبت وجوده، ولكن كالي وكالعراقيين يعني نصهم اللي يسمعون الريف العراقي ما يسمعونه، لان ماكو ريف عراقي، ماكو. شنو نزلت البحر؟ شنو دلع دلع؟ شنو الكلام هذا؟ احنا ما نغني السوالف. عبرت الشط على مودك وخليتك على راسي، انا من كل خطه احس بالموت وهو اشهق انفاسي، والله عبرت الشط على مودك. انا قاعد اختار على يعني رايهم ما بيهم قدام. انا قاعد اختار على الكاسيتي هذا، انا في كل سيدي انزله الف على التسجيلات ولا الشركات، الحمد لله ماشي. كاظم كل ماله تحت الحمد لله، ان شاء الله دوم تحت. لان تعرفين ليش؟ اعتماده على نفسه ونفس الاحساس ونفس الشعور، ما يغيره. يعني 20 اغنية الحانه كلها هو، ليش؟ منو انت؟ ما صار لك يومين تغني. انا اول من رجت عينه على عينك وانت تالي وانت تالي. احنا نميل لفرع، انا انتقدته لان رجل ما يعرف ما يغني. احنا رجل، انا واحد من الناس، انا احب الريف العراقي.